جايك الموت، كل واحد بيسوق هليكوبتر بيفعسنا. كنت طاير بالطيارة وانضربت الطيارة، نزلنا أنا وفريقي ال squad، نحن 4، علمنا على ال green mark ونازلين. طق بلم ال M1، بلاقي واحد بفنشه، طف طف طف. بتطلع هيك ما في حدا، كلهم مناوب، كلهم خافوا منا. ببرم هيك ما بقول الا صاحبي طيارة طيارة، بلم ال C4 منيح اللي بلاقيه على الارض، بنطر لحتى يجي الهلي. قرب شوي، ضربتين، تعال هون تعال هون تعال هون، سفة. الله عليك يا ابن العرب بال C4. شيل لي بس شيل لي، هي فنشو فنشو. هاي نهاية كل واحد بيسوق الهلي بفعسنا فيها. إذا حبيتوا المقطع ما تنسوا الاشتراك بالقناة على اليوتيوب، اسمها Honest Us، عندها أكثر من 300 فيديو. فعل الجرس.